سربي، راه وصلات وقت الخدمه. فين راك زربان؟ راه باقي الوقت. راه خفت يشدوا ليا بلاصتي في السوق ويتلفوا ال clients. ما تخافش، راه غيطيب دابا وتمشي تبيعو، ومن هاني تفكر في السوق. الخبز موجود. ها هو الخبز موجود. هادشي هما الفلوس اللي صورت في الخبز اليوم، واخا هي قليله، المهم نستمروا ومع الوقت نلقاو شي خدمه زوينه. غنمشي نشري شي خضره وناخذها للدار. ها هي الخضره ديال اليوم، غنحط لك جهدك فوق المائده. واخا. هاك خد الزبل، خرج برا ولوحو في البراكاسه. راه اما ما خفتي يضحكوا عليا الدراري عاوتاني ويقولوا لي الموسخ. الا قالوه لك جي قولوا لي نخرج ليهم نسلخ امهم. واخا امامه. مول الزبل، مول الزبل، ناري مول الزبل. حبسوا عليا. اراجلي لبس عليك. شنو كديري في السوق؟ ياك انت حامله وقلت لك ما تخرجي. راه كنت كنتوحم على الهامبرغر، داكشي علاش جيت عندك حتى للسوق باش تصاوب ليا شي واحد. راك عصبتيني، ولكن جلسي. شنو درت بالسلامه باش تعصب؟ راه المراه هكاك دايره فاش كتوحم. صافي نساي. ابقى ديما تجيب معاك شي واحد فاش تسالي الخدمه. واخا صافي كون. هاني. ومول ال cycliste راه واحد السرسور ديال الدار خسر ليا وبغيتك تصايبوا ليا. انا دابا عندي ما يدار. هاك العنوان ديال الدار، وغدا اجي تصايبوا ليا، وعندك تنسى. صافي غير خرجي عليا ما تخافيش، غدا غنجي. فين هي هادي؟ ما بغاتش تخرج. وقيلا بان ليا غنمشي نرجع للدار. علاش ما جيتيش؟ مازال تصايب ليا السرسور ديال الدار من الصباح وانا كنتسنى. راه حتى انا من الصباح وانا كنصوني على الدار وما بغيتيش تخرجي. راه هي الهبيل، السرسور خاسر.